قد رسمنا الدرب من دمي علي وأغنى النداء منك يا مبتدا وأخذ الفداء منك يا مبتدا قد رسمنا الدرب من دمي علي قد رسمنا الدرب من دمي علي وأخذنا الفداء منك يا مبتدا وأخذنا الفداء منك يا مبتدا قد رسمنا الدرب من دمي علي قد رسمنا الدرب من دمي علي لما انت يا من الوجد واعيان الحياه وترامت في ايام الشوق واشتد الاوراق لما انت سرن الحب واضيان الغرام ينبض القلب على فكرك من دون دليل لا يحلو على غيرك تمثال الهوى هل نقشت الحب من رفعك نقشا فاستوى من ترى نقطة باء الحب في الكون سوى ثغرك الباسم للعشاق يا نور السبيل حيرتي حيرة العشاق إن فاض بهم سيل الألم حيرتني زفرة الصدر إذا اشتد هواه والورم حيرتني كيف لا تسكن في ذكرك أوراق عزيز أنت لولا أنت ما حيجت كلما قد ذني الحم سأشكو يا علي حينما يحزمني الدمع سأبكي يا علي في قيامي بقعودي سأنادي يا علي في جهادي وكفاحي أنت درعي يا علي وإذا ما نال الضعف بدرسي يا علي سأنادي يا علي يا علي يا علي كلما قلبني الحم سأشكو يا علي حينما يحزمني الدمع سأبكي يا علي في قيامي بقعودي سأنادي يا علي في جهادي وكفاحي أنت درعي يا علي وإذا ما نال الضعف بدرسي يا علي سأنادي يا علي يا علي تقللت عظامي معالم الحديث فامتلأت من حواه الحياة والعمر يا علي للمرء في يدك يرتاح عليك والعمر يا علي كالورد في يديك يرتوي أسر النبي النبي فارفق عليه وردان غضبا على الحياة شوق يحبه حبا عادية فارفق عليه وردان غضبا على الحياة شوق
لكي يبدو قويا غذيته المعاذير بالحب والتفاني والشوق للحبيب اين يحيا حصلته بعشرين يقيه عن سواك والشوق فيك يستهي فتيا قد رزمنا الدرب من دم علي وأخذنا البدا منك يا مبتدا قد رسمنا الدرب من دم اسمعني الله يخليك يا رجاء يا صفوة الله علينا أذني لمصاب يلهب الجرح في قلب تصوي حمام الدمع وفيض الحزن لعلي واندبي في كل رزق يا علي بعلي كيف تعال نعش نحو الموطن بدموع من حسين تشتكي الحسن ونداء زينبي يا أبي أفجعتني وتركت الروح تنساه في درب راحلي ذكرياتي كلما أذكرها أفصلها من أدمعي وجراحي تنزف الآلام فالآلام منذ المصرع فدعوني أمسح الدمع على الرأس المشعل أنزعي وأداوي جرحه المقتول في صدر افتتاح مطلعي أتغطي عينك الأكفان عني يا علي اكشفوها لأراه وأنادي يا علي يا علي جفت دمي وغدا لك حريفا يا علي أتغطي عينك الأكفان عني يا علي اكشفوها لأراه وأنادي يا علي كيف أحيا ورني الموت يدعو يا علي جف دمعي وغدرت في حريقا يا علي يا والدي بقلبي مما أفاض حبي آها تاكل تبكي عليا يا بسمتي وحزني قبل الفراق مني لست أرى حياتي اليوم سيا لا درب من دم علي قد رسمنا الدرب من دم علي وأخذنا البدا منك
الهدى يا مبتلى ذاك الجبل بعلي ملك الملك سليمان فكان الأمثل بعلي عرش بلقيس بلحظ الطرف حقا نقلا ذا علي نعم قيل له أو قيل لا جن قلبي مثل ما قد جن قنطار يا علي إن صدري أنظري كل عشق كبار يا علي حبك شيء فريد لا يصور يا علي فتراه ناطقا من كل منحى يا علي يا علي فلقد صارت حب الشعر جوهار يا علي كفوا عن الملامي في حبي للإمام فإنما الهدى فيه دنا فكل ما أقوله قصير لا يقوله لمجده الذي كان يرضاه Yeah.
قبل الفراق مني لست أرى حياة اليوم شيئا لا تدخل رمادي وترخت الجهادي لا تدخل فؤاد الديني حيا الموت لا لحيا بل للذي تجفى الموت لا قد رسمنا الدرب من دم علي خذ حبيبي نبرة الأوتار من لحن الصفا أول ما تسمع شعرا من خلاصات الوفا ذا حميمي واقف ينشد بالوجد قفا وينادي وعلياه بأرض لك مني والي هدى الهدى والجهفا واشتياق حس في القلب وفي الصدر اختفى انت سر في ضلوعي للورى ما كشفا اتقر العين من دونك لحظة وتنام الشوق بأوصال فؤادي ينطفي فأنادي أمحلوني لحظة قبل أن يشتفي إن قلبي طار كالطائر عشقا في ربوع النجف يتغنى بعلي والهوى فيما هوى لا يكتفي هكذا انقش في الداخل يا علي واشد الاسم برقاقا جليا يا علي قد جننا بالهوى منذ التقينا يا علي وسراب الحب لا يدفع الا يا علي هكذا انقش في يا علي وأشوف الاسم برقاقا جليا يا علي قد جننا بالهوى منذ التقينا يا علي وسراب الحب لا ينفع إلا يا علي قد جننا بالهوى منذ التقينا وسراب الحب لا ينفع إلا يا علي يا نبحة الإمامين
على راح
الدم علي قد رسمنا الدم من دم علي شهداء قد رسمنا قد رسمنا شهداء عبر الله بهم تلك القبور باقة العمر التي قد ضمنت أحلى الزهور فتنة الناظر كانوا وسيبقوا للنشور كحل الله بهم عين الهدى الزهرين كتب الله لهم قتلا كباقي الأبرياء صبغوا الميدان من أوداجهم حول الوفاء من دماء لا تقل فيما أسالوه دماء إنها الزحمة للعابر درب الخطرين ثم قالوا لن تنال الأمة النصر ومن دون دم وأبانوا إنها خطوتها للجيل نحو الأنجم الله يخليك على راحة ودمانا قد وضعناها ليرقى جيلنا كالسلم فإذا ما قطرت قصرت باقته إنا له خير حميم لو يعود العمر عدنا وقتلنا يا علي كي نرى بعد رضا الله رضاك يا علي لخطانا سدد الله خطانا قد رسم وأخذنا شهداء عبر الله بهم تلك القبور باقة العمر التي قد ضمنت أحلى الزهور فتنة
الناظر كانوا وسيبقوا للنشور. كحل الله بهم عين الهدى من أزهري، كتب الله لهم أكلا كباقي الأبرياء، صبغوا الميدان من أوداجهم لون الوفاء. من دماء لا تقل فيما أسالوه دماء، إنها التحفة للعامر درب الخطر. ثم قالوا لن تلال الأمة النصر ومن دون دم، وأبانوا إنها خطوة هذا الجيل نحو الأنجم. ودمانا قد وضعناها ليرقى جيلنا كالسلم، فإذا ما قصرت طاقته إنا له خير حمي. لو يعود العمر عدنا وقتلنا كي نرى بعد رضا الله رضاكم. يا علي لخطانا سدد الله خطاكم. يا علي واذكرونا حين يشتد أذاكم. يا علي فلعل الحظ يرتاد خطاكم. يا علي فتذوق اللذة الكبرى قريبا. يا باقة الزهور بتنا على الوفاء، في دمك الذي سال بلسم طبتم وطابة الكون. أنتم حين نزلتم جنات عدن وخلدا ومغنم، طابت بكم نفوس في الله أن أبيحا. وفاز من فيكم تقدم، يا ليتنا سعدنا بالموت في خطاكم. والله إنه حمص ومغنم قحطة الكون. أنتم به نزلتم جنات عدن وخلدا ومغنم، يا ليتنا سعدنا. والله إنه قوس ومغنم قد رسمنا الدرب من دم علي، قد رسمنا الدرب من دم علي، وأخذنا الزجاج منك يا مولى. وأخذنا يا أصيلا لو يمر العمر تبقى لا تزول، قوضت منك فروع للهدى وأصول. أبونا أغمض العين على الجرح المهول، يا أبانا لم عن أهلك عجلت الرحيل. يا أبي كم تزدهي نفسي إذا قلت أبي، يتغشاني من الفخر غشاء ذهبي. وكفى أن تنظر العين محياك الأبي، عجبا كيف طوى شخصك ذياك الأصيل. كنت أخشى قصة اليتم إذا خطبت بجوف الضعفاء، كنت أنسى أن لي يوما أذوق اليتم شأن البؤساء. يا أبانا بل أبا الأمة بل تبكيك حتى البعدا، أمة قد حرمت من عطف حاميها لتعتاد الجفا.
كيف لو نادى المنادي مستجيرا يا حبيبي، كيف لو سالت دموع البؤس تشكو يا حبيبي، من له ان صرخ المظلوم يشكو يا حبيبي، من له لو نخر القيد يديه يا حبيبي، من الى المطرود من بين بنيه إلى المبعد عن كل ذويه يا عليك، ومن بقى عليك يا حصننا المنيع كرسيك الذي أطار ملا فقد نزل عليك ومكة المظالم أنشأت فينا أنشأت فينا حنا تراثنا ذبيح وفينا جريح وحياة المرء ذعر ومغلى تركت يا علي هذه البقاع مهبان للظامعين مرساة ومكة من لا بقى عليك يا حصن المنيع أراكم يا علان لأصلي
سيدي ذو ركعتين. فصلاتي هي من علم الإقدام في لبس الكفن، ودعائي هو من فرج عني كل هم ومحن، وخشوعي لإله الكون من حججني ضد الوثن. رغم إني لولا بنارت عليه كل آهات المحن. أيها الكرار ما أحلى طريقي، أيها الكرار ما أحلى طريقي. قد وجدت الحزن فيه كالرحيق. يا علي فبغير تحلى كطريقي. يا علي وبغير الدم لم يبتل ريقي. يا علي ولقد افصحت الان عروقي. يا علي ان نلد الموس لم يسري شروقي. ايها الكرار ما احلى طريقي. قد وجدت الحزن فيه كالرحيق. فبغير الجرح لم يدفع طريقي. وبغير الدم لم يبتل ريقي. ولقد افصحت الان عروقي. إن ليل البؤس لم يسب شروقي. يا علي مددتها ذراعي إليك يا شراعي. أنت الخلاص يا روح السفينة، خذني إلى الحنان من مرتع الهواني. فأدمعي على قدري ساخينة، سئلت من حياتي ما أروع الممات. فإن أضلعي ما تضعين. خذني يا إمامي للعز والسلام، خذ روعتي إلى نار السكينة. إليك يا شراعي، أنت الخلاص يا روح السفينة، خذني إلى الحنان من مرفع الهواني. فأدمعي على قدري سخينة، زهمت من حياتي ما أروع الممات. فإن أضلعي ما تضعين. يا إمامي للعز والسلام، خذ روعتي إلى دار السكينة. قد رسمنا الدرب من دم علي، وأخذنا الفداء. وجاء بنا شعار الأخوة منك يا مبتدا. قد رسمنا الدرب من دم بدون شعارات عجان، وأخذنا الفداء. قد رسمنا بعد أن
غيبت الظلمة فجرا هاديا واحتوى عرش العلا نورا محقا للسفا كوكبا يسحره الإحراق سحرا باقيا فيهيم الشوق عرفان فيأتم راقيا والله عليهم حين يسمو عاليا لجنان نورنا بما طلق الدنيا وفا لا تسلني كيف سيف الكفر يهوي فوق رأس الساجدين باغتيال رمى إطفاء قناصين ضياء خالدين فتهاوى عمد الدين على دم الصلاة الرائدين وهو يدعو فزت يا ربي ودمي فوق شيخ شاهدين وأتت أيتامه والدمع يجري يا علي تنفير الآمال أيتم حياتي يا علي ما مصيري بعد أن ترحل عني يا علي ينهش الذئب فؤاد الوصل مني يا علي كنت لي كهفا منيعا يا حبيبي يا علي أين ألقاك بعاد أين ألقاك معين البعد هذا يا علي يا قلعة الأماني يا قلعة الأماني يا دجرنا إليك الوعد كفا لو تسأل الجراح وتسأل الصباح عن نسينا تعد الحال أكبر يا ظلمة الليالي وغفة الأمالي يا طائرا ينادي كل ما عشا حتى أجدتموني بالله أخبروني عن بلسم الجراحات وحيدا يا قلعة الأماني يا قلعة الأماني يا فجرنا إليك الوعد كبر لو تسأل الجراح وتسأل الصباح عن رزقنا فإن الحال أكبر يا ظلمة الليالي وخفت الأمالي يا طائرا ينادي كل معسار قد رسمنا الدرب من دم علي قد رسمنا الدرب من دم علي وأخذنا البلاد قد رسمنا قد رسمنا الدرب من دم علي قد رسمنا الدرب من دم علي وأخذنا وأخذنا البلا بكذا مقتلى وأخذنا البلا بكذا مقتلى هذه الأرض التي بين ثناياها تدور أسكرت حصباها منا قروح وندور شهدت محنتنا فامتلأت منها الجيوب أنبتت ما فسقيناها من النحر دماء كل يوم مرقت أودعنا آلامه وإلى أن جاء يوم لم نطق أسقامه ملأ العداد من آلامنا أرقامه كان ثقلا فرميناه إلى رب السماء أنبتكنا مثل بعض النخل والأعماق ملأ بالجذور أنبتكنا تعصف الريح فنحن السفتها جيك الصخور لم ترعنا حتى
حبة الريح فلم تفتتنا إلا القشور. قد علمنا كلما حفت فإن الجذر في الأرض يغور. وإذا زلزلت الأرض هتفنا يا علي. وإذا حفت أعاصير هتفنا يا علي. وصداق الخزينة البحر يدوي يا علي. لن تنحسحنا عن الأرض سفينا يا علي. إنها أجدادنا فينا رفاتين يا علي. إنها أجدادنا عاد ترابين يا علي. يا سر بين المهاجر فردا في ليلة العتيق ماذا تعصت من بقاعي إن جئتنا فأحسن يا طيران المشرف. نينا دوما لك في انقطاعي يا طير المهاجر عنا إلى البعيد. هلا تركت رشاش الوداعي يا طير المهاجر عن وكره السعيد. ينهى عما يعطيني صراعي العشق في وفائي يا شرفة المهاجر طردا إلى الجلاتي شرفته عفة من بطاعي إن كنتنا فأهلا يا طيران المشرف. إن كنتنا فأهلا يا طيران المشرف. يا طيرنا المهاجر عنا إلى البعيد حتى تركت ريشة الوداعي. يا طيرنا المهاجر عن وكره السعيد ينأى عزم يا دين الصناعي العشق في والبعيد في كل قابل يحفظ الذكرى وكل المساعي. طير وأي طير في طبعه السماعي مدت إلى تلقيك براعي. قد رسمنا الدرب من دم علي. فلا تنوي القيام زاهرات فذوت مذ قطعت من جذعها. وكأني أسمع الزفع كأم تستجير أرجعي أرضا يا الخضراء عن تحت الهجير. أحرق الله يد القاطع في نار السعير أرجعوها كيف تحيا الأم من دون ابنها. فأجابت أصل قد قبعت بين زوايا المختبر
ثم نعلى تندبينا إننا نترك في الصخر أثر سوف نحيا يخرق الجذر صخور الحجم إنا نستمر فإذا ما عزل الماء طلبناه بلا حسن ضجار فشلت تجربة القاطع فينا يا علي ونمينا محب الماء عنا يا علي في ثرى مأمله غارت جذور يا علي أين خلونا سننمو أو سنحيا يا علي فاطمئني أيها الأم علينا كتب الله بأننا سوف نحيا يا علي أمه لا تنحي لغفك القطيع فجرحنا سيبقي اليوم زهرا يا أمنا رياح منهم على الطريق واستهدفوا بأن يقتلعوا الجذر يا أمنا تباتين يا أمنا سمودين قد كنت دائما في الريح صاخرة بالأمس قد بدرت في تربة المعالي وكان شربنا للرفض خمرة فالأصل حيدري والماء نينوي ونلتقي إمام العصر صابرة شدوا على الولاية عبوا على الشفاحي وجرعوا النفس بالموت قطرة قد رسمنا الدرب من دم علي وعقدنا الفداء منك يا مقتدى وعقدنا الفداء منك يا مقتدى قد رسمنا الدرب من دم علي درب من دم علي وأخذنا الفداء منك يا مقتدى وأخذنا الفداء منك يا مقتدى قد رسمنا الدرب من دم علي علمني الصبر يا أمي بنا موت الدم جئت أبني جسدا في جبهتي للعمم لأعيش الزمن المر ويعلو علمي وقولا لي سيد الأحرار هذه كربلاء قد سألت النفس والنفس أنا متهمي بخل الدم فجوديه عطاء الكرم لتوفي حق أم قلبها قلب ظمي فارقبين اليوم يا أم لقد حن الولاء تحرك على واحد خليك خليك فأجابت يا صغيري إن دنياك ستمضي رحلة والحياة هي أن تسعى إلى الله بهدي القافلة لا حسين ظل بالطيف ثلاثا تحت خيل جائلة سندبوه بالشهادات فما للموت منها قائلة نحن بالطيف
بالأمس وليوم ننادي حين قلناها بلطم صدر يوم عندما يهتف الشعب الرسالة ويكون الدم قانون العدالة وعلى راياتهم لفظ الجلالة يا علي يهتم التكبير أوتار الضلالة يا علي نحن بالأمس ولليوم ننادي يا علي حين قلناها بنفس الصدر يوما يا علي عندما يهتف عشاق الرسالة يا علي ويكون الدم قانون العدالة يا علي وعلى راياتهم لفظ الجلالة يهتم التكبير أوكار الضلالة يا علي حسين نازل عمر ليس من دمائي تجري على مضامين الشهادة شبابنا مماوين كالأكبر وقاتل من رام نحو جنات السعادة قل إليه
ولو الدم على السبيل تمرى يا علي ايها الكرار I'm
رفضونا فإلى أين نولي وجهنا؟ كيف ننسى يا نقيبات الإباء ما قد مضى؟ كيف نغدو ولنا منك عروق وقضى؟ كم صبرنا كدماء من ولاء المرتضى؟ أو نمضي والثبات الآلي يحمي دربنا؟ لعمري إن طغت تحتر علينا وسقينا الألم، إن فينا نفس من كل شر قد أبت أن تظلم، إن فينا من حسين كلمات لم تبقي صنما. هي بأس وخليل وهي يمضي قائلا للمحتمى. قد صرعت الخوف في قدري وقلت إنني باق أصيل في ترابي. يا علي يا علي لم تزل فينا مقيما. يا علي وإذا طال زماني شتى عودوا. يا علي وبك ابكيك فقوك الانتصار. يا علي عندها اصرخ في الكون جميعا. يا علي قد صرعت الخوف في قدري وقلت يا علي انني باق اصيل في ترابي. يا علي يا علي لم تزل فينا مقيما. وإذا طال زماني ستعود. يا علي وبك ابكيك فكوك الانتصار. يا علي عندها نصرخ في الكون جميعا. يا علي مهما تغيب شمسي فإنها في نفسي. لا لن تغيب يا ليلى فلا يا مهتدى.
يشاعوا عنك يا حر بما ناديت ما فيك وأحميت الجباه وغفت عينك واشتد من الكل الشخيص كذبوا ما حولت عينك والبطل يجور كذبوا ما هجأت منك احتفالات ما فكرت نفسك يوما بالخلود رفع عين أسئلت والقلب بالهم يطيب كيف تغفو وأياديك شظايا وجراح الضائرات كيف تغفو وبجنبيك ندوح الجلد حمرا داميات كنت تبكي صامتا تعرف من عينك حمرا شاحبا كنت تغني وتصون النساء تلفظ أدنى الفلتا كنت تستلهم صبرا على وياه صامتا تستقبل الكل قويا ثم لما انفجر القلب غضوبين كنت جبار تغطس الارض هكذا كيف خزنت لايامك عدنا اي احصاد تربيت عليها وجهه السماوي يشفق الضباب ليلقى العظامات المهديه بصرها مع علم الحياه وكان ارثنا منه الحميه فترثنا عليا وصبرنا عليا مولاي لا نبالي بوائق الليالي تغوم فيك ألحان الهدية كالشهد يا إمامي ما صاحب الزمان وفي الهوى فلقات الباقية مدرسة الدرب من دم عليه مدرسة منك يا مقتدى وأهل البلاد منك يا مقتدى أدرسنا الحب